جينا عملية ديال واحد كتسمى استكماليه l'extrophie vésicale، واحد المرض كيتزاد الانسان كرش مو هو ما عندوش غطاء ديال النبوله، لا ديال la peau لا ديال العظام، محلول. اذا كيدير عملية في الاول étape par étape، تصوب النبوله، العظام يرجع، la peau تسد، ويولي يبول. بعدا هو الاول كيولي يبول تقريبا من كرشو، واحد العملية كتسمى Mitrofanoff، كيبدا يبول راسو. دابا وصل 30 عام، المشكل الجنسي كيطرح ليه انه عضو ما كاينش حيت ما تزادش به تقريبا. اذا خصو يدير علاقة جنسية ديالو حتى هو كانسان ديرو. الحمد لله اليوم درنا اول عملية في افريقيا، نقولوا ولا كاع افريقيا 100% والمغرب، لان هذا العضو درنا له واحد الدعامه وقادين على قبل باش الانسان يكون هذا العضو ذكري يقدر يدير يمارس الحياة الجنسية على الاقل. دابا كيبول مزيان والعلاقة الجنسية ديالو احسن ما يرام. Agdita Life, une meilleure santé, une meilleure vie.